يمسجن أديم سلام طعنها باللي زغوركم تملكتنا نزعلت زي زحرنا يوم زيناتات بيزنس حيزة قريبة لخون مكتالكم عديمة فلما زيناتات بيزنس سبونسرز قبرلنا هورن أفريقيا ريل استيت ملكتو تخطاتي نحن ملس ناي بيزنس زينا سبونسر هورن أفريقيا ريل استيت أب كتما مغالا ننابراب زمتشو عين بوتام أب كباب الدعرون نمنبري أبايتن نقدن زوعل بعل 15 دبر هنسا أم مسرح يركب أماراتي حيل إلكتريك جنراترز تاقت أمدلام أتأماماني مايكر سمدريم باركينج مخاين نمحوراوي قدايات زرلي بوتاتاتن زكاتاتم درجو أم زحلو غزاوتي ب 15 مئتاوي قد مكفلت راي وننت منبري أبايتن نقدن يخونم هورن أفريقيا ريل استيت نسبونسرنا هورن أفريقيا ريل استيت أزينانا نمسجن جيزام محدار تقراي أب زمحدرن كبابتات زركبو أب مفراي باني استوافر نقادو تحتي حدمي تقرام باني كي يصرحو بزوات أسريت مسرت أب كتما مغلة تقباراون مقبار ايجنسي نقدن كوتطرن سنا عقنن مس نقادون سبمويان مدرخ مغكرا ساليتو كابزوصلو معلتات جمير دما أتسريت تقباراو كم زقبارن تحتي اتزوات أسريت نزسرح دما قبو قصعات كم زقبار اتي ايجنس اوف ليترلو يوهانا ولاي أبز زعبازي توسخ حزالا ايجنسي نقدن سددن نشماتاي حبرت سب أب عداقازو علبان نزفريو تكالات نمكوتتار زوات أمامرحي قطر شمونتا إزبارك للتشحن عسر شمونتا نميت أغريبهم أكال نايت زوات أمامرحي زخونا بان زفر تكال متن حدباني تحت 100 جرام كخون كم زيبولو الزبلون تزامر تنت بتاتن زحزايو ايجنسي نقدن سددن أفت متن زفر بانا ملكيتو مسافريت بان تكالات حاوراوزة ساليتو أفتي مدرخ سترخاو تكالات أفريت باني أفت زوات أحدش ممرحي حتوتا تقريبهم أوزيس تتميناس كابزيان لعلي أبغزا كيتشيء تواهيلاس تمن زيت وصاب تناسة أفتا مشرشرت باني مشرشرت جزا مشاتيت مالتي عند زياخ شيء طلوا تواهيلاس زيت وصاب مالتي كلاي نجار نمجمرتان راح عند حرق وصصر زقبر خوينو نمجمرتان تصميم كاب كلاي جن مبلشت كفتر يخولي زلاقنت ناي قصصر كاسكاب كندينا يكحسوا لزلو قصالاي الناس زلو قصصر سرعه انت زيليو حدا خلت معلتي تقطاصيركا زفتح نجر ايلون كم كفله كتما كوي حدا معنتي لمثالي بتلي مبرهتي كلهم دابان قريم زلو مبرهت طفياتنا اي حديره كم كفله كتما كوي تدابان قاري زلو مبرهت اصل طفيو بيني مصي زلو مالتي سلازي ام مبرهت زلو بتلي كم كفله كتما كوي 6 ساعات طفيا أنا محدار براولي تلو مالتي سلازي أوزي خستها له دايركتورات نقدن وددر حلوة مثل شماتو ايجنس نقدن سددن تقراي ايتا كاساهون كنديا اب زهابو ومبرهي منغستي اب مفرايبان نستوافورو تكالات زهبو دقو ماسلازي اللي واقا كوسنا يخيل اندحر مبال اب متن بانقن تحت 100 جرام كوخان كم زي قبا ابريهم كتقرو اللي تلها اندحرنا واقا ناي واقا تمين كاتهيب كايو دقو ما ايد كاخن زي متن كاتهيب كايو السون واقع ختمنا اللي تخلي خالك حمزنا هذه حلف لا لا سكر ما تزوها بزلة مالتي إذا جن كابنة عدا غاز جزاء واقع خوص الله يخلي لنا مسحب رسون تزارر مننا كابلهم يجميروا بتستوها ودايركشن مسارات صحف تواهيو كابز على تجي أخي بيرخ بزي خد كده لك كلبل صحف هيكون لفت سرح متاوي زي اللي دحريت نملو سنة جري اللي 5 جرام تخوينو مبرهت التقارير أجمع يولي 100 تغيركم واجن مبرهت التقارير أجمع اللو ليفل ديفاينون تجبر يخلي هذا نوقع لنا نحن تسنكتوا ونوركم جرام استاندارد زحلو 100 جرام يكون 100 جرام غيرو سلا واغا خد زارارو سبا يخلي طرح ريزنبل لخونه تحبر سب زي يقود واغا شي يطلو انبر متحبابري نقدن قططرن كتما مقله ايت برهانه ولد جابرييل افتي ازوت ممرحي كاب طري 21 2018 عامه مرج جميرو تغباراو كم زخونن حبرت سبون تغباراونتو حغازاي كون صويعم كاب باني مفريت غزيو تشرش زي تشرشر زخونه كفال حبرتسب نغاراي نحرحلي خوينو بتانو لازلنا كاب 100 جرام وصاي زعدك تخوين خاون تحت خوينا تحتاتيو كم من كم تعدقت زهاوا أكل فلفلو قهب تزيكيل تحتاتيو ثم محدارا سقمت النقادة يزو السدافت عواجات دنبتات ما محتات تغمز لهم محدارا ونحقاون سقمتات كله تقوارا ويزقبان
ስለዚ ሕብረተሰቡን ባዕሉ ሓጋዛይ ኮይኑ ክኸይድ ዝኽእል ስለ ዝኾነ ዘጸግም ነገር ይህልዎን ስለዚ እዚ ተግባራዊ ዝኾነሉ ግዜ ግን ተቐሚጠሎ ሎማዓንቲ ንብሎ ካብ ዘለና ግዜ ጀሚሩ ናብ ተግባራዊ ናይ ክትትል ናይ ኢንስፔክሽን ስራሕ ናይ ቁፅር ስራሕ ካብ ምዃን ሓሊፉ ዝወሃብ ኣስተምህሮ ዝወሃብ ናይ ግንዛብ ምፍጣር ግዜ ኣይሉን ማለት እዩ ዳይሬክተረት ንግድን ቁጥጥርን ስንዓቐንን ኣይተጉዕሽ ወለ ገሪማ ካብ መጠን ብተወሳኺ እውን ኣብ ፅሬትን ፅፈትን እውን ግቡእ ክትትል ከም ዝግበር ኣፍሊጦም ካብ ወፃኢ ናይጄሪያ ካብ ሰደድ ነዳዲ ዝረኸበቶ ኣታዊ ክብረ ወሰን 6.1 ቢልዮን ዶላር ኮይኑ ከም ዝተመዝገበ ቢዝነስ ኢንሳይደር ኣፍሪካ ጸብጺቦም ናይጄሪያ ካብ ሰደድ ነዳዲ ወፃኢ ትረኽቦ ኣታዊ ዝሓለፈ ዓመት ናብ 6.1 ቢልዮን ዶላር ብምዕባይ ካብቲ ኣብ 2024 ዓመተ ፈረንጂ ዝተመዝገበ 5.4 ቢልዮን ዶላር ብ11 ሚእታዊ ወሰኽ ብምርኣይ እታ ሃገር ኣብ ኣታዊታት ኣብ ዘይተጻረየ ነዳዲ ዘለዋ ጽግዕተኝነትን ምንካይ ዝዓለመ ስራሕ ትነጥፍ ከም ዘላ ተገሊጹ ብቤት ምኽሪ ምልላይ ሰደድ ናይጄሪያ ዝተጠቐሰ መረዳእታ ከም ዘመላኽቶ እቲ ትካለ ካብ ዝምስረት ትሕዚ ተረኺቡ ዘሎ ኣታዊ ዝለዓለ ምዃኑ ይሕብር ዋና ፍጻሚ ስራሕ ቤት ምኽሪ ምልላይ ሰደድ ናይጄሪያ ኖኒ ኣየኒ እቲ ውፅኢት ሰደድ ነዳዲ ወፃኢ ናይጄሪያ ኣብ ዓለማዊ ንግዲ ሰፊሕ ቦታ ሒዙ ምህላው ዘመላኽት ኢሎም በዚ መሰረት ናይጄሪያ ኣብዚ ዓመት 281 ካብ ነዳዲ ወፃኢ ዝኾኑ ፍርያታት ናብ ወፃኢ ሃገራት ከም ዝሰደደት ዝጸብጸበ ሓበሬታ ቢዝነስ ኢንሳይደር ኣፍሪካ እዚ ድማ ውፅኢት ሕርሻ ዝኾኑ ኣቑሑትን ማዕድናትን ዘካተተ ምዃኑ ኣመላኺተሎም ንጸብጻበ ቢዝነስ ኢንሳይደር ኣፍሪካ ጸሪሑ መሳርሕትና ገብረ እግዚአብሔር ገዳሙ ከም ዘዋደዶ ዝኸበርኩም ተመልከትና ሓዚ ድማ ኩነታት ሽርፍ ውፃእ ዘርሰደቓ ንኽትከታተሉ የከንግደኩም ሰላም